Hola, me llamo Shirin. Hi احلى جواهر بالعالم. اليوم انا رجعت لكم مع سدرا وحنلعب لعبة. اليوم الفيديو حيكون مع سدرا وكمان مع شخص كثير نحن بنحبه وانتم بتحبوه، بعرف هالشيء، اللي هو بابا. هو الكاميرا. Hi جمر، شوفوا بوته، wow كثير حلوة. هون عندنا بالبيت كثير شمس قوية. اليوم رح نلعب لعبة واللي هي انه انا وسدرا عنا اسئلة لبابا، بابا حيجاوب وبابا حيقول مين اللي بيطبق عليه السؤال، يعني انا ولا سدرا. انا حبشت، انا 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 تحدي الي بمسح الفيديو. اول سؤال واللي هو مين اكثر واحد مشاغب بيناتنا؟ والله المشاغب الكثير سدورة. ما عن جد؟ ايه لا لو والله سدرة. Okay لا بلا عن جد. لا شيرين هيدي بتفهم من اول كلمة. انا بفهمها كثير، وحدة واحد بيقدر يتناقش معي، بس سدرة لا. شو هالخط الله؟ مين بتحسه اكثر واحد صاحب مشاكل؟ سدرة يعني صاحب مشاكل مين؟ طيب بياخذوا فكرة سيئة. لا لا بس طيوبة يعني طيوبة. مين أكثر واحد مرتب؟ أنا. أنا. سدرة. أنا. سدرة. يعني ماني مرتبة؟ أنا بطبق لك تختك. بس أنا بدخل على غرفتك الصبح بلاقي جنب تختك مطبخ جبل من لبس. أنا برجع عليك وخدتك تحت التخت واللعبة وحفظت لضيطهم الشباك. مين أنا؟ أنا كثير بدخل على الغرفة بلاقي سدرة عم تسوي تخوت وعم تلملم. بطبق مكياجك كمان. ما بحط مكياج؟ على الطبيعة. السؤال الرابع واللي هو مين بتحسه أهدى؟ بالبيت؟ هيك بس هيك تحسه هادي. شيرين. فيها أنا عندي هبال بكون هادية. شيرين هادية، حتى وقت تتضايق تدخل على غرفتها ما بتطرق الباب خبط. يعني تدخل normal وهي مزعوجة، بس انت اذا متضايقة بطلع صوت الباب هيك اسمعوا. لا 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 الله وكيلك خبطوا بالكاميرا. إذا حدا قالنا كبسوا على كبسة زر وبتاخذوا مليون كرون، بس بكبسة هالزر تقدر تنهي حياة شخص، مين بتتوقع منا يعملها؟ اثنيناتكم طيبات، بس انا بشك بشيرين. لا بس اذا لانه انا ما بعمل هيك. بشك بشيرين. انا بشك فيكي مو انا كمان بشك فيكي. انا ما عندي. هلا ايه بعمل بس السعر رخيص. Okay لا هاي مزح بس. السؤال السادس، مين اكثر واحد كسلان؟ ما اثنيناتكم مثل بعض. لا مو هيك. انا شوف شوف انا بدي اعطيك اكبر مثال. فتت اجيت على البيت من المدرسة. انا بابا تبعكم فوتوني بالحيط بهالسؤال. شوف اجيت على البيت من المدرسة، شيرين مشتها على التخت، انا درست لامتحان اسباني، كتبت نص وفتت على الحمام، تحممت، طلعت من الحمام ليست شعري، شوف عملت شعري يعني راحت تقريبا 3 ساعات، برجع على الغرفة بلاقي شيرين لساتها على التخت وحاملة الموبايل بيدها. اثنيناتكم شاطرين نشيطات. عبالنا اكثر واحد كسلان، ما فهمتوا السؤال. هي مين اكثر واحد كسلان؟ هي انا بعرفها، هي هي شيرين. كون بالمطبخ او بالغرفة. بابا نعم بدي مي مع شريموني. على فكرة هي انا يخرب بيتها الشريمونات. مي مع شريمونات. يخرب بيتها الشريمونات. مين بتحسه اكثر واحد مشتاق لنارين؟ اثنيناتكم. لا هذا السؤال ما بتوجه لك، بس بتوجه لماما. بدي اسمعه، اذا عندي جواب بجاوب، امك بتجاوب كمان. مين اكثر واحد رايد يسافر؟ انتي انتي. ماما صار لي من سنة وشوي عم بقول لها بدي اسافر برا البلد. انا ما بحكي شيء، انا ما بحكي شيء، اذا هدول بيسافروا بيعملوا فما بحكي شيء. كنت رايحة على دبي، على لندن ما خلتني، دبي كمان. اسال سؤال واللي هو مين اكثر واحد عنيد؟ مين أكثر واحد عنيد؟ عنيد. سدرة. إذا الاثنين بضحك شوي، إذا الاثنين فينا مجانين هيك هيك ولازم تفوتوا واحدة منا على مشفى المجانين، مين تفوت؟ لا حلو والله. صاحب الحاجة أرعنا بحتاج نروحوا. أنا بدي أوجه لكم سؤال وبدي أحكم. طيب كل واحدة تغني مقطع من غني أو الصوت مين أحلى. واحدة واحدة. في شيء مدور، ايش هو؟ في شيء؟ دويرة. مدور ايش هو؟ مروحة. لا. دويرة. دولاب. طاقيتك. لا. دولاب عم يدور. في شيء مدور، شو هو؟ كنت تحت الخط التعليقات. في راس سدرة. انا راسي مثل البيضة وهي راسها مثل البطاطا. والله ما انتبهت على شيء. هذا كان كل الفيديو، اتمنى تكونوا حبيتوه. كثير تشرفنا باستضافتك هون. ان شاء الله نشوفك بالفيديو الجاي ان شاء الله. نشوفك بالفيديو الجاي ان شاء الله. بتمنى تكونوا حبيتوا الفيديو، اذا حبيتوا ما تنسوا تعملوا اشتراك بالقناة وكمان تشتركوا بقناه سدرة. فيا هلا بدي انا بحبكم كثير كثير كثير. bye. طيب انا كمان بحبكم. هيدو.